أجيبي عليه بمطلق الصراحة. سم. أنت من أسرة ثرية؟ إيه الحمد لله. نعم تفضلي. أنت من آل؟ رأيت رؤيا أن الرسول كان في البيت وقال لي اسجدي لربك، وطلعت برا والسماء يعني بيضاء، ويعني حسيت برهبة وسجدت وصحيت من النوم يعني خايفة. كم عمرك؟ عمري 37. من أمرك بالسجود؟ الرسول. أنا رأيت الرسول قال لي اطلعي برا واسجدي لربك. طلعت برا وكانت السماء كلها نور وسجدت. متى رأيت المنام؟ والله يعني من سنين، من كم؟ بس اللي ماني قادرة أنسى. أسأل الله عز وجل أن يمد في عمرك في طاعته. أمرك النبي صلى الله عليه وسلم في السجود فسجدت، فلذلك أمرنا نعم في قال لي اسجد الشريعة. لربك. بس نعم أمرنا في الشريعة اللي هو طاعة الله تبارك وتعالى. والرجل الذي أتى النبي صلى الله عليه وسلم قال ما عليه، ثم ذكر له عليه الصلاة، الأركان الإسلام الخمسة، ثم قال عليه شيء غيره؟ قال لا، قال لن أزيد، قال أفلح إن صدق. فالأمر بالسجود هو الأمر بطاعة الله في المنام، يدل على أنك ربما، والعلم عند الله، أن تكوني قريبة من الله عز وجل. الحمد لله. بقول لك الحمد شيء، لله. سم. خليني أسألك عن صلاتك. سم. صلاتك. لا والله الحمد لله مواظبة وأصلي الليل. المنام دلالة من دلالة المنام. يعني شوفي، الله يمد عمرك في طاعته. إذا بلغتي 45 و50 سنة حيكون قربك إلى الله تبارك وتعالى أكثر بكثير مما مضى. هذه حتى حقيقة. حتى تلقين الله تبارك وتعالى. يعني كل ما زاد عمرك ربما تكوني أقرب إلى الله جل في علاه حتى أن تلقين الله. لكن المنام من دلالاته اللي هو طاعة الله عز وجل. من دلالات المنام اللي هو النور، يدل على الأعمال الصالحة، ويدل على كذلك الخوف الداخلي من الله جل في علاه. الحمد لله. حياك. شكرا. بس كنت بخواطري أسئلة لكن ما منها فائدة. قد لا يا تكون شيخ، بجد. هو معاك حق، لأن أنا كل سنة أتقرب وأزيد الحمد لله طاعة. يعني وهذا الحلم قديم. تسافرين خارج السعودية؟ إي نعم. أنت من أسرة ثرية؟ الحمد لله بخير. سؤال أجيبي عليه بمطلق الصراحة. سم. أنت من أسرة ثرية؟ إي الحمد لله. أنت من آل؟ إي نعم. مع السلامة. الله حياك الله. يسلمك. الله الله يبقيك. يحفظك. والله ما تروح. هو الذي نفسي بيده إني أشوف حتى لي دور في البيت من المنام. حياكم الله وبياك.